يقول الشاعر غازي الحداد شافاه الله: قمري أنت أم أنت القمر؟ قمري أنت أم أنت القمر؟ قم تكلم فبك احتار النظر. هكذا فيك جمال، هكذا توصل القلب إلى حد الخطر. خفقان واضطراب حملوا حسن ممدوح إذا مت الوزر. في الليالي البيض قد قابلته وعيوني سألت أين القمر. هاجم الليل هاجم الليل بوجه مشرق، وعلى الليل سنى الوجه انتصر. يا حنانا يا حنان سمح في خلقه، قل لما أنت وهل أنت بشر؟ تنزع الأرواح من أجسادها دون أن تترك عيناك أثر. أما الآن فسنبقى مع الشعر والشاعر الأستاذ رضا درويش، فلنستقبله بالصلاة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أبارك لكم ذكرى ميلاد أمير المؤمنين عليه السلام، رزقنا الله في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته وثبتنا على ولايته. العيد في حب الوصي يطيب لي، والحب في عيد الوصي مؤملي. اليوم أكملت الحياة جمالها، وبغير حب المرتضى لم تكملي. اليوم تكتشف المحبة نفسها، وتعيد تشكيل الشعور الأول. اليوم تحتفل السماء بحلمها، قامت قيامتها لأعظم محفلي. وعلي مرآة القلوب، فلن ترى إلا جميلا يستنير بأجملي. اليوم أبواب السعادة زينت، وتهلل الملكوت أي تهللي. اليوم تطربني الولاية، كلما لاحت يفيض إلى الوصي تغزلي. اليوم يختار الغرام وليه، وسوى علي لم يكن كفوا ولي. نقل فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا حب مولانا علي. وضعته في حرم الإله عزيزة ترخي لها الأملاك جنح تذللي. وضعته في حرم الإله عزيزة ترخي لها الأملاك جنح تذللي. لما أتاها الطلق وهي تطوفه، جاء النداء من السماء أن أقبلي. الكعبة الغراء شق جدارها، لتكون للكرار أول منزلي. يا أبي علمتني حب علي، فلك الشكر على حب علي. أنت من ربيتني من صغري، أن لا حب سوى حب علي. قلت لي يا ولدي كن عاشقا، وليقولوا جن في حب علي. يا صغيري خلق الحب لكي يطرب العشاق في حب علي.
يا صغيري إن أغلى نعمة هي أن تكبر في حب علي، خير ما أهديك قلب مغرم لم يجد أجمل من حب علي، عمرك الورد وما أسقيته غير نبع ماؤه حب علي، كلما عشت ليوم آخر احمد الله على حب علي. لا تظن المال عزا دائما ليس يغنيك سوى حب علي، كن كما الطير وحلق عاشقا وجناحاك هما حب علي، كل أعمالك مهما عظمت ما لها وزن بلا حب علي. صلوا على محمد وآل محمد. مفعم بالزهر قد هشت له الريح على شوق فظنته خزاما، مفعم بالجمر وابراهيمه من فرط ما قد كان مشغولا به لم يقل للنار بردا وسلاما، مفعم بالطهر حتى قيل قد جاء ملاكا أم ترى وحيا إلهيا تهاما، مفعم بالفجر لا يشبه غير الحب في شعلته الأولى جميلا يتناما، مفعم بالبحر والغمزة والموجة في خده أصحاب قداما، مفعم بالطيبة البيضاء لو مس صخور القلب قد صارت حماما، تركض الشمس إلى لفتته مثلما يركض للدفء اليتامى، وإذا مر على شرفته النهر إذا ما يلهج الماء بأسماء سواقيه قعودا وقياما، هكذا كان علي كان للإنسان والحب إماما، كان أولى الناس بالقلب غراما، مفعم بالزهر قد هشت له الريح فظنته خزاما. صلوا على محمد وآل محمد. في الرواية أن الإمام علي عليه السلام في رواية طويلة قال إلى الحارث الهمداني: أنت مع من أحببت، أحببتك الآن أو منذ الأمس والآتي، وليس يسكن غير الحب في ذاتي، لا أنتمي لسوى عينيك، إنهما طريقتي في وصولي للسماوات، يحكى بأنك روحي، يحكى بأنك روحي، هكذا بدأت ولن أقول ختاما يا حكاياتي، وظيفة القلب مذ أحببتك اختلفت، وظيفة القلب مذ أحببتك اختلفت، لقد تحول شطرا بين أبياتي، وما تصوفت لكني إذا ذكرت عينيك أشعرها أصفى عباداتي، فتحت قلبك لي حتى تعلمني أن المحبة من أولى الفتوحات، نعم أحبك يا مولاي، نعم أحبك يا مولاي، تكتبني من حب همدان كل الأبجديات، قلق يحفر وجهي ودمي وأسى يسرق قلبي
وفمي وأرى حبك ما بينهما ضحكة الأقدار بين الألم. يا غنى روحي وسط العدم نعمتي أنت وأغلى نعمي. تهمتي في الحب لا أنكرها، أنا لا أنكر أحلى تهمي. فمتى زل جنوني قدما ثبت الذكرى علي قدمي. صل يا ربي على محمد وآل محمد. شاعرنا القدير، شكرا لك، شكرا لشعرك، لقد أتحفتنا